صباح يا صباح يا صباح الفل والهنا. ايه الحلاوه دي يا ايمان؟ هتعملي ايه؟ هعمل لكم مربى لارنج سفارجل. فاكرينها في المسرحيه مربى سفارجل. يلا معايا كده واحده واحده هنشوف هنعملها ازاي. غسلته كويس يا بنات وهقعد بقى ببشره على الناحيه دي. خدوا بالكم كده، هي مره كده، بصوا كده بشرته اهو يا بنات كله، والبشر بتاعه ده مش هرميه، ده هسلقه زي البرتقال اهو، واشيل ده كده واحطه في مصفى اهو بمنتهى السهوله. وهنقطعه بقى يا بنات كده خرط كده رفيعه زي ما انتم شايفين. هاخده يا بنات بقى هسلقه مرتين مش مره واحده، مره وهدلق الميه وهسلقه تاني مره، وافضل بقى اغير لمده يومين عليه، علشان انا عايزه اسرع، مش عايزه اقعد ل4 ايام، يعني ان شاء الله بالكتير بكره او بعده اعمله مربى. بس الحكايه القشر اللي انا بشرته ده سلقته 10 دقايق ودلقت ميته ورحت حاطه ميه تاني وبسلقه المره التانيه. هسلقه يا بنات برضو هسلقه اول مره وهرمي الميه بتاعته وارجع احطه اسلقه مره تانيه، عايزه اتخلص من المراره بتاعته. قولي ليه مرتين يا ايمان تسلقيه مرتين؟ ده يتهري. لا ما تخافيش مش هيتهري. لو بتسلقيه مثلا في نص ساعه حطيه كل غلوه 10 دقايق بس. القلب بتاعه ده بقى بقعد اعصر فيه كده، انزل ملو كوبايه بس، والباقي ما بحتاجوش تاني. ادي يا بنات العصير بتاعه اهو اللي نزل، لحد ما اجي هغطيه كده واحطه في التلاجة لحد ما اجي اعمل مربى. وخلاص يا بنات قطعناه اهو شرايح زي ما انتم شايفين كده، وهنسلقه بقى. بصوا يا بنات بقى اللارنج نقعاه طبعا انا عملته امبارح، وزي ما قلت لكم سلقته مرتين، حتى البشر اللي بشرته برده سلقته مرتين وغيرت عليه، وفي الراحه والجايه بقى عماله اغير على الحلتين ده وده لحد ما اطمنت ان المراره ضاعت تماما. دقته ما لقيتش فيه مراره خالص. هحط لل2 كيلو ونص سكر كفايه، واقلبه بقى. هتقولي لي كيلو، هما 2 كيلو قبل ولا بعد؟ لا قبل مش بعد. طب هتضيفي له حاجه يا ايمو؟ قشر يوستفندي، وايه كمان؟ حبيتين قرنفل. وبعد نص ساعه يا بنات كده على نار هاديه زي ما انتم شايفين هنزل عليها بعصير ليمونه واقلب تقليبه. شكلها كده يا ولاد استوت. تعالوا كده نعمل الاختبار. بسم الله الرحمن الرحيم. دقيقتين بس تبرد ونشوف. بصوا يا بنات بقى، شايفين الخط اهو فضل ثابت كده تمام، استوت 100. بصوا يا بنات في تركايه الامانه اتحتم عليا ان انا اقولها لك، انا عملتها. مربى اللارنج من المربات اللي الصوص بتاعها بيبقى قليل قوي، ولما بتحطيها في البرطمان او العلبه بتحسي انها جافه والصوص بتاعها بيبقى قليل جدا. فبعد ما خلصت خالص وحسيت ان الصوص بتاعه كنت هطفي خلاص، لقيته قليل وقلت لما تتحط في الثلاجه هتشرب باقي الصوص وتبقى قليله خالص. فانا على طول عندي شربات بتاع الحلويات شايلاه في الثلاجه، رحت حاطه كوبايه منه ورحت سايباها هتغلي غلوه وهطفي اهو قدامي. خلصت مربيتنا هي يا بنات. بصي الجمال بقى، شايفه اللون؟ بصوا يا بنات بقى غرفتها لكم في حاجه بيضه عشان لونها وجمالها يبان. شايفين؟ لا بجد يعني تستاهل ان انتوا تعملوها وهتوفروا كتير جدا. يلا حبايب قلبي فوتكم بعافيه.